صحيح 3 points اللي باش يدخلونا في ال deuxième phase هذايا. الحمد لله 3 points جاونا صعاب شويه، ما الحمد لله عملنا bon match وجبنا des occasions. جات البيلانتي اللي رتحتنا شوية وكنا نجموا نماركيو ثاني وثالث، على غالب ما مشاتش معنا الكوره. ان شاء الله الماتش الجاي تمشي معنا ونماركيو ونقتلوا الماتش ان شاء الله. هشام، كان l'adversaire صعيب، معناتها ربح في l'aller اللي معناتها صعيبة شوية كانت. bien sûr، صحيح كما قلت انت، المرسى عندها très bonne équipe ولعبت مليح، عملت bloc bas اللي قلقنا برشا. حبينا نخرجوا كرة على الجناب، ما مشيتش première mi-temps. الحمد لله deuxième mi-temps تحلت شوية بالبيلانتي اللي جاتنا ماركيناها. ان شاء الله الماتش الجاي نماركيو من الاول باش نسهلوا على رواحنا الماتش ان شاء الله. تحس Espérance مازالت ناقصه خدمة باش تحسن ال rendement؟ بالطبيعه، حتى كان ربحنا ب score ديما فما خدمة ومازلنا نخدموا على رواحنا، وان شاء الله نشوفوا l'Espérance خير ان شاء الله. بالنسبة لل défense نجم نقولوا مريقله اليوم انت ويعقوبي ولا انت ومشاني؟ صحيح، باش نلعب انا ويعقوبي ولا مشاني، معناها l'objectif واحد اللي ما نقبلوش بونتوات ونعاونوا اصحابنا، و que ce soit يلعب انا ويعقوبي ولا مشاني ويعقوبي، المهم معناها في مصلحة الجماعة ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله.